تريد القضاء على اشهر اللاعبين المحترفين بكل سهولة وتعمل بهم فيديو وتطلع ال compte تاعك. سما هذا الفيديو راه موجه ليك بالذات. تبع الدرس وفهم، وإلا ما فهمتش طبق عليا. المهم نبداو باول حاجه، انسى وما ديرش في بالك بلي عندك اسلحة حطبه، MP40 حطبه، SCAR حطبه، M4 حطبه. وانسى ثاني بلي هما ثاني عندهم احسن سكينات، احسن MP40 يات، احسن سكارات، احسن M4 ات. هذا كامل الشيء لازم تنساه وما ديرهاش في بالك. الجانب المعنوي يلعب دور كبير. ثاني شرط وينافس الشرط الاول او في المستوى تاعه، واللي هو انسى بلي عندك تليفون داير كي حالتك، ما يشبه له حتى حاجه، داير كي الشعر برك. انسى كامل باللي لاقيلك وقادر اي ثانية يطرطق لك في وجهك. هذا الشيء لازم تنساه وما ديرهش في بالك. وفي المقابل انسى باللي هما تاني عندهم تليفونات شابين، ما يعرفوش الله كي داير كاع. هذا الشيء لازمك تخرجه من ذهنك. اخر واهم شيء.